En fait, de la Belgique, elle a une grande troupe, moi je lui dis ça, hein, de filles danseuses magnifiques. Elles dansent partout dans le monde et on a une tournée ensemble à faire, on a une grande tournée à faire avec elles en Europe. Et j'aimerais bien en fait qu'elles dansent partout avec des tenues marocaines et des tenues vraiment... Là, je vais demander aux grands créateurs qui nous aident un petit peu pour faire en fait les tenues des filles, parce qu'ils font le tour du monde avec les caftans marocains et avec la danse marocaine et avec la musique marocaine. Franchement, c'est extraordinaire. Et là, c'est quelque chose de magnifique. Et déjà, c'est un exemple pour toutes les Marocaines du monde. Maintenant, elle commence en fait à avoir l'ouverture en fait pour l'extérieur. Je lui donne le micro, elle va parler un petit peu d'elle. Voilà. Bonjour, je me présente en fait, je m'appelle Tija, j'ai une troupe de danse qui est internationale et je retourne à notre cher grand styliste, il vient de dire une chose aussi, Sophia, que je l'aime beaucoup, que je l'admire et que je la respecte beaucoup. En fait, قالت واحد الكلمة ولا هو قال plutôt واحد الكلمة ديال اللي ني au Maroc. Moi aussi je suis née au Maroc. Et الحاجة اللي ما كتعرفوهاش que mon père est soudanais, ma mère marocaine. Et voilà, فاش كنت في l'étranger en Belgique, كنشوف le monde et une chose tout à l'heure تقالت aussi que je l'ai écouté. كل المغاربه خصهم يرجعوا بليتو اللي كيسون على لترونجي خصهم يرجعوا لبلادهم باسكو انا شفت حاجه خلاتني رجعت للمغرب ودرت اون تروب اللي باش نشطح بلوتو ماروكان جو فو دير في لو موند اونتي في لا بلجيك كان ان فيستيفال سيتي اون 2008 سي جو مو ترومب با كان في سانغينا تخيلوا لو موند كل العالم مكسيك روسيا كانت شيلي تيرقصوا مغربي en fait plutôt بلادهم تراديسيونيل يعني لي شيليان danse traditionnelle Chili. المغرب حنا الوحيد اللي كنا كنا بفولكلور حتى منهم ما كنعطيوش بلوتو ما تنعطيوش قيمه الصحافه ما تهدرش عليهم بلوتو بزاف سي ان تروك كي في مال اي دايوغ فاش كنت تما جي فيو هادوك لي تروب كيطلعوا بلي دونس ديالهم وكانت معايا ما بتيت سير كي ا باري ماتنون حتى هي كانت معايا دونسوز جاتنا الفكره وهي تقول لي اتون حنا اون دي ماروكين وعندنا لباس غزال وهذا اجي نديرو طبله ونديرو داكشي اللي كنشوفو هكا في المغرب 55 قلت لها راه دابا بدا الفيستيفال راه اللي دي جور يعني راه غادي يساليو قالت لي نو هيا ديغيير اون فا فيغ اون تابل اي سي لا فين جات الفكره وسيب لينا واحد النجار مغربي كنوصلو التحيه من هنا صافي تبارك الله دابا واحد 10 ولا 12 مسكين وسيب لينا لا تابل اي اون في رقصه مغربيه 55 واللي باقي عندي لي فيديو زعما ان جور افيك سوفيا سي اون بو مونطري هاد لي فيديو ديال خدينا لو بري تري يعني كناخذوا البري من عند البلدان اللي كيقراو لا دونس بزاف حنا مازال ما عندناش ثقافات كنقراو لا دونس المغرب مازال عندنا حشومه بلوتو شي حوايج يلاه عاد هاد العام بلوتو دابا شي 2 ans حيت انا جي بونسي دو فير اون ايكول دو دونس ديالي اللي كاينه دابا في المغرب يعني الناس خصهم يجيو بحال دابا انا كنت في ليترونجي جيت درت اون ايكول دو دونس اون سال دو دونس ا كازابلانكا واحد اخر حتى هو يجي ويدير حتى هو لاتولي ديالو ولا واحد كيدير جو سي با لا كويزين يجي حتى هو يدير سي كوم سا وي كنكونوا تما كناخذوا ثقافتهم وهذا الشيء ولكن خصنا نرجعوا لبلادنا ونبارطاج سا يا دي ميوزيسيان خصهم دي دونسور ودي دونسور خصهم دي ستيليست سي كوم سا الوغ من تما جات الفكره طلعنا واللي بكاني في هذاك النهار ملي كنهز عيني كنشوف في المسرح كان تقريبا شي بزاف يعني هذاك بلجيكا في هذاك الصيف كيديروا لهم يعني كلشي كيجي الصغير الكبير المويان كلشي كاين عندهم واحد الاحترام لي فيستيفال كيجيو الناس كنهز عيني كنلقى مغاربه بلباس مغربي وكتسمع صلاه وسلام على رسول الله والصغاريت حيت شطحت مغربي ودايوغ انا جيتي لابا ماشي باش نشطح مغربي جيتي انفيتي لداك لو فيستيفال بور كو جو دانس اورينتال يعني اورينتال بلوتو جونغ ام كلثوم بالي اورينتال سيتي ميم با ماروكان وفاش طحت مغربي بكيت كنشوف انا واختي كنبكي في لا فان سيتي الكود كار هو انهم عطاونا لو بري تخيل كناخذوا حنا المغرب لو بري على البرازيل وعلى الشيلي وعلى كوبا ولا كولومبي دايوغ ما حتى شي واحد ما عجبو الحال علاش وحنا 4 دونسوز وهما جايين 30 دونسور اي دونسوز يعني شي حاجه اللي ميرسي
voilà, je passe le micro. Merci. On va passer le micro à Ahlam.